وصايا مهمة للفتيات. هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة، واستقبله الأنصار بكل حب ومودة، باذلين لأجله أرواحهم وأبناءهم وأغلى ما يملكون في سبيل إقامة دين الله في الأرض واتباع شرعة الله القويمة. وفي أول مقدم النبي الكريم رأى أهل المدينة يحتفلون ويلعبون في يومين كانت لهم عيدا في الجاهلية، فقال عليه الصلاة والسلام: إن الله أبدلكم بهما خيرا منهما، يوم الأضحى ويوم الفطر. ومذ قال النبي كلمته لم يعد لليومين ذكر بين الأنصار اتباعا للنبي صلى الله عليه وسلم. أختي الكريمة، لاحظي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبدلكم وما قال زادكم، وقال خيرا منهما وما قال مثلهما. المعنى المفهوم من قوله أبدلكم أن أعياد الجاهلية متروكة ومستبدلة بأعياد إسلامية، وهي خير عند الله من الجاهلية الأولى. قال ابن تيمية رحمه الله: الأعياد شريعة من الشرائع يجب فيها الاتباع لا الابتداع. وروى ثابت ابن الضحاك رضي الله عنه أن رجلا نذر أن ينحر إبلا بموضع اسمه بوانة قريبا من ينبع، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليسأله، فقال عليه الصلاة والسلام: هل كان فيها وثن يعبد؟ قال لا. فقال: هل كان فيها عيد من أعياد الجاهلية؟ قال لا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أوفي بنذرك، فإنه لا وفاء لنذر في معصية. ويفهم من قوله في معصية أن أعياد الجاهلية معصية، وقد قال الله تعالى في كتابه: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. وقال سبحانه: ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أختي المسلمة، استعيذي بالله من الضلالة ومن اتباع أهل الزيغ والإضلال، واعلمي أن الأعياد ثلاثة: إما أن تكون إسلامية شرعية على سنة الله ورسوله في عباده، وإما أن تكون بدعية لا أصل لها في الدين ولا دليل، وإما أن تكون شركية مستوردة من الأديان والملل الأخرى. فالأعياد الإسلامية الشرعية هما يومان في العام لا ثالث لهما: عيد الفطر وعيد الأضحى، ويؤجر المسلم بالاحتفال فيها من إظهار الفرح ونشر الهدايا والعطايا وتعاهد الأرحام والأحبة. والأعياد البدعية كعيد المولد النبوي وعيد ليلة الإسراء وعيد الهجرة النبوية وغيرها مما استحدثه أهل البدع والضلالة لا يجوز الاحتفال بها، لأنها ابتداع في الدين بما ليس منه، وبها يضعف التزام المسلمة بدينها الصحيح. والأعياد الشركية كعيد رأس السنة الميلادية وعيد الحب وعيد النيروز وغيرها من أعياد الكافرين لا يجوز الاحتفال بها، لأنها ليست من ديننا في شيء، وفيها تشبه بالكافرين، وبها تضعف هوية المسلمة لأخذها تقاليد وشرائع غيرها من الذين كفروا بالله ورسوله. وختاما، الحمد لله على الإسلام، إنعامه من أفضل الإنعام، أسكننا بالبلد الحرام واختصنا بأحمد التهام.